تصريح خطير من زين الدين زيدان بعد أول ظهور له بعد تألق ياسين بونو في فوز إشبيلية بالدوري الأوروبي وتغلبه على روما. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ، لو أنت محب لياسين بونو والنصيري اضغط لايك لهذا الفيديو، ولا تنسى تعطير فمك بذكر الله والصلاة على رسولنا الكريم. بعد تألق الحارس المغربي ياسين بونو في مباراة إشبيلية مع روما بتصديه لركلتي جزاء، وكان السبب الرئيسي في فوز إشبيلية بالدوري الأوروبي، فقد دخل على الخط زين الدين زيدان وأدلى بتصريحات للإذاعة الفرنسية قبل قليل، وقال: عندما تمتلك حارس مرمى عملاق، وخاصة عندما يكون هذا الحارس موهوب في التصدي لركلة جزاء، فنسبة الفوز تكون كبيرة جدا، وهذا ما يملكه إشبيلية. الحارس المغربي العملاق ياسين بونو الذي فعل المستحيل وتألق أمام روما الإيطالي وتصدى لركلتي جزاء، وكان السبب الرئيسي في فوز إشبيلية بالدوري الأوروبي. فياسين بونو هو من حرم المنتخب الإسباني من التتويج بكأس العالم، وكان السبب الرئيسي في إقصاء إسبانيا من مونديال قطر بتصديه لركلة جزاء أمام الإسبان. وهذا الحارس في وجهة نظري هو أفضل حارس في العالم، وأتمنى لياسين بونو أن يذهب إلى ريال مدريد أو برشلونة في هذا الصيف، فأنا أعتبر ياسين بونو أفضل حارس في العالم، وأنا أحب المغرب وسوف أذهب للمغرب قريبا إن شاء الله. في النهاية عزيزي المشاهد، ما رأيك فيما قاله زين الدين زيدان عن حارس المنتخب المغربي ياسين بونو؟